خلينا نطمن جمهور المنتخب والجمهور التونسي على حراسة المرمى. معناتها موجود فاروق، موجود بشير، موجود علي، موجودين الكل. ان شاء الله باش نحافظوا على اليوم. فما staff معناتها قاعد يشوف ال performance نتاع اللعيبة نتاع الجوال الكل. اللي باش يكون حاضر باش يعاون المنتخب، يبالي l'entraîneur ماهوش باش يحطوا على البنك. معناتها العباد الكل اللي باش يبقى حاضر باش يلعبوا، واللي باش يلعب الجول الكل وراه، ال groupe كامل وراه. كما قلت لك عايشين عائلة واحده، solidarité باش توصلنا لبعيد ان شاء الله.